انا كمان بحبك، بس انا خلاص بقى، اللي حصل حصل بقى، وربنا يصلح حالي. كنت عايز اقول لك على حاجه. قول. انا مش عارف اكمل معاك. ازاي ده؟ انا بصراحه يعني شفت واحده احسن ومرتاح معاها، فمش عارف اكمل معاك في الخطوبه. ايه اللي مرتاح معاه دي؟ زي ما بقول لك كده، بصراحه يعني. ايه اللي مرتاح معاه دي برضه؟ انا بصي مش عارف اقول لك والله. هقول لك انا بحبك. انا والله بصي انا حاولت ان انا فاهمه اصلح ما بيننا، بس ما فيش. ما طلعت اللي شبهي واللي عايزها. اللي شبهك؟ يعني مم. مش شبهك؟ مش عارف والله، مش عارف اقول لك ايه. تقول لي ايه؟ فربنا بقى يصلح حالك ويصلح حالي وكده. اللي بينا. ما هو اللي بينا بقى خلاص وازاي انت بقى. تدخل بيت ناس وتخطب ومش عارفة ازاي برضه؟ اه، اللي حصل حصل بقى، النصيب انا طلعت الاحسن وكده، واللي انا عايزه. انا بحبك. انا كمان بحبك، بس انا خلاص بقى، اللي حصل حصل بقى، وربنا يصلح حالك. طيب، ازاي بتحبني وعاوز تدخل خطوبة لكم واحدة تانية؟